Hi guys, welcome back to my YouTube channel. اليوم كتير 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 في حماس. عادة بقلكن انه محمسة، بس اليوم يعني level over. قبل ما اقلكن وين رايحين اليوم، بدي اياكم اذا قادرين please تعملوا لي subscribe لل channel، لان هذا الشيء كتير بيفيدني. وهلا خليني اخبركم وين رايحين. اذا بتتابعوا ال videos تبعي بتعرفوا انه قريبا عرسي، ف بدنا نروح نقيس فساتين اعراس. كنت عم فكر بالموضوع، عم فكر انه وين بدي اروح وهيك، بعدين فكرت ب Designer 24 لكذا سبب. اول شيء عندهم كل ال designers اللي معقول تفكروا فيهم، ايلي صعب، زهير مراد، كلهم عندهم كل ال styles اللي معقول تفكروا فيهم، mermaid، princess، كل شيء. وبحب انه فينا نستاجر فساتين عندهم، لانه اول شيء احسن للطبيعه، وتاني شيء انه اذا اشتريت فستان شو بدي اعمل فيه بعدين؟ رح البسه مره بحياتي وبعدين رح يضل بخزانتي، فلشو؟ So هلا رايحه على Designer 24. Guys، كتير محمسه، ما بتصدقوا قديش محمسه. بدي اقول لهم thank you كتير ل Designer 24 انه عم بيستقبلوني عندهم وعم بيخلوني اصور. So يلا، let's go. Guys, we are ready. خلينا اتمرن على my model walk. قولي لي بدك افتح هيك. هيك بنظهر او بنظهر هيك؟ لا، خلينا نفتح. A princess. حياتي pose. It's trap season, bro. Walk, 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 walk. يلا، let's do this. Okay. انا ready، يلا. I want to hear a yes. Too glittery. مش لإلك، مش لإلك. حسيت انا مهيصة. حلو من ورا. Oh my God. هلا حلو، بس not you. Okay، يلا next. Next. حاسه اصلا بس يكون ال yes رح اعرف. ايه، exactly. It's too glittery، خاصة ل day wedding، يعني انه بالنهار هالقد. بحس بدها شيء دانتيل اكثر ولا شيء انعم. No. شيء more her. حتى على الثيم اللي منقيته كمان منه. No, no, no. بدي اقول شيء كبير شوي عليها الفستان، okay. برمي لاشوف بس كيف من ورا. كبير. Confused. انا بالنسبه لي أنا it's no. too wide. No. أنا Actually, I don't like the top. Me neither. كبير عليها. انت كمان؟ I don't like the top عليكي. It's a major No, no. حلو هالشي على شعرك بس. I like the thingy بس You think this would look good? Yes, definitely. هلا هيدا مامي، you're gonna find it a bit revealing. بس رح نقول yes عليه. بس مش عم say yes. لا، انا بقول لكم مام شو رح تقول على هيدا، بنحط له قماشه تحته. لا، كثير صح. ما في شيء مبين. You know what? I'm mom. انتو اصحاب، انا mom. هيدا mom's choice. حلو، mom's choice. Okay. Honestly, thank you, thank you, thank you. يعني ما طلعت عليهم كلهم، بس هيدا I really like. حبيته. Joyce choice منقى already. هيدا anti mom's choice، لانه هيك revealing من هون، بس انه هيدا Joyce choice. انا بأيد جوي، هذا فستان. Sorry ماما ميرا، I think معي، صح؟ لا، انا معك، بس ما هزعل مامي، حاعطيها شوي من ال choice تبعها. شو حلو! Oh my God. عم فكر بمام، مش عم تفكر. برافو، please. Oh my God, it's so pretty. I really like it. I love it. صراحة كثير حلو. Okay, I have to say. Yes. يا شو ما تلبسي حيضل مرتب وحتبني vulgaire. صراحة هذا رأيي. شو وصلي يعني؟ I'm so happy. انا قلت هيدا اول شيء no، وقتها شفته معلق قلت no لانه كثير مفتوح، بس ما في غير ما اقول كثير حلو. Do I look like a princess? You do. You are a princess without a title. Okay، بس بدكم تعرفوا انه هيدا بده كوي، رح تفهموا ليه، لان هيدا المفروض يكون هيك. And but it's like that right now. It's supposed to be like that. كثير طويل. Don't like it. Guys, I'm getting married. جوا؟ راضي على ال rating so far؟ ايه ايه، لا ايه، عن جد اللي انا حبيته هن حبوه كمان، ف I'm happy. هيدا mom's choice. عليك حلوة. Mom's choice is a nice choice. هيدا على صدره حلو عليا، اعطيها فون اكثر. صح. I. actually like it. Okay, I say yes. كلكم yes? It's a yes, mom. Yay! A princess. حتى شعراتك هيك. Oh my god. كثير حلو. You know what? أنا عم بقول قول yes. باسم إذا ما بكيت ما رح يحضر هالفيديو، ما حس رح يحضر. إذا ما بكيت رح أرجع وأرجع فوت. فيكي تبرمي؟ صعب شوي. Oh my god. تعبت already. بس عن جد شغله؟ إنه إيه إلي صعب. I can't imagine. إذا باسم ما بكي أنا رح أقوم خبطه. شو؟ أنا جورج.